بسم الله، السلام عليكم، واش راكم؟ الصحة فطوركم، كل عام وانتم بخير، ça va؟ صحة لاباس. وجيت نحكي لكم حكاية تاع اليوم، انا parce que نحكي غير الحكاية اللي تسمعها ودني وتشوفها عيني. لو كان عيني في الحكاية تاع الكذب كون نطلق بال20 في النهار. تلاقيت بوحدة في باتنة، مسكينة عندها خمسة تاع دراري والمخلوقة راجلها مش قايمهم، وراجلها قالها زي لازمك تجيبي دراري، عندها خمسة وقالها زيدي جيبي لي. كي قالها زيدي جيبي لي، مسكينة هي حكات لي، قالت لي احكي حكايتي. قالت لي عندي كباش مربيه الكباش، المخلوقة هذه قالت لي مربيه كباش تاوعها هي حر مالها. إبا كي قالها زيدي تجوف، قالت لي 5 سنين ما دريتش، 5 سنين ما جابش دراري، يعني خلاص جابت خمسة دوك وحبست 5 سنين باش تاكل في الدواء، ما جابتش دراري، خلاص ما كانش حابة تزيد. هو قال لها لازمك تزيدي تجيبي لي دراري. مسكينه كما كان حتم عليها الحل، رفدت بالجوف. قالت لي كرفت بالجوف، المخلوقه إبا كرفت بالجوف شهر واحد وطاح لها ال bébé، هذا شهر واحد وطاح لها ال bébé. كي طاح لها ال bébé، كي طاح الصغير هذاك قعدوا خاوتو قعدوا في كرشها، خاوت الصغير قعدوا في كرشها. شحال قعدوا في كرشها؟ شهر، الشهر ما حبوش يطيحوا لها. راحت عند الطبيبة، عند gynéco، طلبت لها الدواء، قلت لها الدواء هذا يطيح لك كل حبه تاع ال cachet ب 750 الحبة، هما لازم لها زوج حبات، ولازم حق الطبيبة حق يدها وقيلا 300 400 الف حق يدها برك، غير باش تعاونها تنحي لها كل خاوت الصغير. اي مع الاخر واش دارت؟ كي راحت قالت له عطيني المبلغ باش نحي دوك، باش نهبط دوك الدراري، هذوك خاوت الصغير. تعرف واش دار فيها؟ واش دار فيها؟ واش دار فيها؟ قالت لي parce que علاش ما قبلك تداوي، بعث لك باش تاعها دوك، بعث لك باش تاعها خلاص دراهم داوات بهم كاع، خلاص ولا دراهم. كي طلبت منها الطبيبة المبلغ هذا، قالت لي بهدلني قدام الناس. قالت لي اختي حكايتي، قالت لي كيفاش؟ قالت لي شوفي الراجل كي يطيح بك خلاص c'est bon. كي مرضت مسكينه رماها، شوف يقول لها زيدي دراري ولكن حاب. مع الاخر راك شفتو واش دار فيها، يسب فيها قدام الناس، ويسب فيها في السبيطار، ويسب فيها عند ال gynéco، ويسب فيها وفرش فيها العالم. هاي هذه حكايتي البنات، وتهلاو في روحتيكم وصحة سحوركم وبقاو على خير.